اذا كنت كتفرج في الفيديو فانا عارف بانك كتبع القضية د رضا ولد الشنويه. فالفيديو ان شاء الله غنعرفوا القصة الحقيقية د رضا ولد الشنويه والمعاناة اللي داز منها حتى وصل لهذه الحالة اللي هو فيها. فكيفاش بدات هذه القصة هذه، وشنو العلاقة ديالو مع الخليج، منين كيجيب هذه الفلوس، شنو العلاقة ديالو مع الفتيات المغربيات؟ هادشي كامل غنعرفوه في الفيديو، فسمعوا القصة حتى النهاية، وما تنسوش كذلك حتى نتوما تشاركوا معنا الاراء ديالكم في التعاليق. مشيت الامارات، خدمت على راسي. شوفي هذيك البلاد، عندك الدراع تتخدم، ما عندكش الدراع تتبقى تدور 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 وتتجي بحال شنو خدمتي؟ خدمت في الاول في ابو ظبي، في قهوة عند مغربيه، تنقول لها شكرا اختي من هذا المنبر. خدمت عندها، كانت دارت لي 1200 درهم اماراتيه للشهر. خدم عندها 4 شهور، صافي. هي شحال بالمغربي؟ يعني شي 60,000 ريال، 3000 درهم تقريبا. صافي، بقيت خدام عندها، ومن تما كنت تعرفي على الناس وشي تيجي. شوفي، حتى شي حاجة ما تجيبها بوحدك، والله ما كان. علاش قلت لك ضربوك الحيوط رضا؟ بالمفهوم ديال لغة الزنقة كنقولوا حنا تجلوقتي. بالعكس والله الا. وصافي، وخدمت على راسي وكونت راسي براسي وجمعت فليسات، خدمت، بعت، شريت، شقيت في الديور، خدمت، درت اوردرات ديال شقيتي في الديور تما في الامارات؟ درت اوردرات مغربيه، طيبت مسمن، البغرير، الطياب، الكسكسو، الرفيسه، اي حاجة كنت نديرها. شفتي كلشي. شفت كلشي، والحمد لله، شكر ربي وحامده. وانا باقي كيما الناس تعرفوني، دوك الناس اللي تعرفوني يلاه شافوني باقي صحابي و amis ديالي، وتنسول عليهم وتسولوا عليا. شفتي كلشي وعرفتي كلشي. دابا انت راك تما كاينه، راك كما كنقولوا مطراسي terrain. الحمد لله. صافي، من تماك درت انا واحد المشروع ديالي ديال التنقاف. درت، صورت الناس السطور، وريت الناس السطور. درت واحد المشروع انا وام زايد، حيت تماك ما كاينش الرجال تيدخلوا للعراس وداك الشيء ممنوع، كاينين العيالات. درت انا وام زايد داك المشروع. هاد ام زايد مغربيه؟ آه، مغربية وجواز اماراتي ووليداتها في مواطنين، وتنعرفها عشرة قديمه، تتعرف الوالده، وبقيت فيها وداك الشيء. وقالت لي اجي نقول لك ونديروا حتى تبارك الله مشروع هذا. وخدينا السلعة وهبطنا وخدينا السلعة وقومنا داك الشيء ودرنا مشروع، الحمد لله الحميدين الشاكرين. تما عارفهم كيموتوا كيحماقوا على اللبس المغربي. بزاف بزاف، وحق الله العظيم بزاف. دابا حتى الناس الاماراتيين ولاو تيديروا هما دابا، هما بحالنا، تيديروا الحنة وتيديروا العرس، ولاو تيديروا الحنة بزاف مغربيه. بزاف، هما تيحماقوا. نرجعوا للامارات ونرجعوا لديك السيدة اللي خدمتي عندها. كاينين تبارك الله مغربيات اللي هازين رايه البلاد، كنحييهم من هذا المنبر. كاينين اللي هازين رايه البلاد يعني عاليا لا في الامارات، بغض النظر على ديك السمعة اللي كنسمعوا دول الخليج، دريه مغربية في دول الخليج كنقولوا راه شي حاجة راه خايبه. يعني نقول لك واحد الكلمة اختي فاطمة الزهراء، دابا فيما غتمشي حاول دير. تلقاي البلاصة الزوينة وبلاصه الخايبه. هذيك البلاد اقسم بالله كاينين عيالات رجاله مجوجين عندهم وليداتهم تيشرفوا المغرب بجوازاتهم. كاينين ناس خدامين في ملاهي، عندهم ملاهي، خدامين تيديروا يعني تيسربيو وتيديروا بزاف د الحوايج. كاينين ناس خدامين في مولات، كاينين ناس خدامين في قهاوي. ديك الفكرة اللي كنقولوا حنا المغربيات كاين، ماشي ما كاينش. على المغرب. ولكن ماشي بديك الحدة اللي كنسمعوا، حده مغربية مسكينه مشات الامارات كتخاد عليها واحد السمعة خايبه. اقسم بالله العلي العظيم راه ما تنكذبش انا، الى الامارات راه فيها اكثر من مليون نسمه، من 100 مليون نسمه كلها ماشي من الامارات، من الاجناس كاملة، كل شيء خدام على راسه. علاش مساكنات المغربيات دائما مظلومات؟ هادي شوفي، اللي قد على شي حاجة يديرها، من راسي وجبد، نقد على شي حاجة نديرها، تقدي على اختي على دوك الشيء اللي غيبغي يدير، انا ما تنعاتبش. تعاون المغربيات تما؟ بزاف، اقسم بالله العلي. بقاو في بنات بلادك. بزاف. في كورونا راه الوالدة نيت كانت هي واختي حصلت عندي، سد عليهم الطيران وبقاو عندي. والله الا عاونا الناس بزاف، انا وناس اخرين، ماشي بوحدي، ناس اخرين تعاونوا وعطاو اللي قسم الله، تعاوننا ودرنا كفيفات، درنا من هنا ودرنا من هنا ودرنا من هنا، وربي جاب الرزق وجاب التيسير وتيسرت الامور والحمد لله. ونبقى دايما اختي فاطمة الزهراء نعاون ولاد بلادي بلا امارات، فين ما مشيت سمعتي نقية، انا هكا عندي 10 دراهم نفرقها مع كل شيء. الحمد لله. ولا الانسان ما كيعطيش من القليل ما كيعطيش من الكثير. نجيو لهذا الموضوع ديال الذهب اللي هو اللي دار اثار الجدل في مواقع التواصل الاجتماعي، واللي خلاو ان العديد من الامور الناس كينعتوك انك مثلي، انت ماشي راجل. واش راجل كيدير الذهب؟ واش انت مثلي يا رضا؟ شوفي، نكون انا مثلي ولا ما غنكونش مثلي اختي فاطمة الزهراء، الناس ما شوف انا خصوصياتي، انا ما غنخليش الناس غيدخلوا ليا في الخصوصيات. نكون كما كنت، الناس باغيني وحابيني وميتين عليا، فهمتي اختي؟ كما كنت الناس باغيني، تندير vlog يوميا ما تيضربش 3 سوايع تضرب لي 200,000، يعني الناس حبوني الحمد لله. الكومونتيرات كلهم غزالين، كلهم زوينين، ما تنقرا حتى commentaire خايب، الحمد لله، بريدة الوالدين ورضات مهمتي. انا راه بخير، اللي بغى يقول مثلي، اللي بغى يقول ماشي مثلي، انا قابل. اللي بغى يقول شي حاجة فيا انا قابله على الراس والعين والطراب ديال رجلي. كتقبل الانتقادات، تقبل السب، تقبل الشتم، تقبل. فاطمة الزهراء اختي تنقبل كل شيء. في التيك توك فاش اول في الحجر الصحي تنقرا التيك توك، كان بزاف ديال المعيور، كنت نقرا commentaire زوين و2000 خايب. والله ما تنجاوب، تنبقى نشوف. ولات عندك المناعه، اللي كيدخل هاد مواقع التواصل الاجتماعي خاصها تكون عنده مناعة يتقبل اي حاجه، مادام تنشاركوا حياتنا الشخصية وحياتنا الخاصة كلها في مواقع التواصل الاجتماعي بطبيعة الحال غنتقبل. ما باغيش التعير ما ديرش يوتيوب، ما ديرش انستغرام، ما ديرش تيك توك، شد ما تحدى لك وما تبانش عند الناس. ولكن حنا بغينا الانتقاد، ما بغيناش المعيار. ايوا شوفي الناس راه اذواق اختي، ما كاينش تقول شي واحد ما تيديروش خاطرو يسبوا ليه والديه، تقول شي ما يديركش خاطرك اللي نعتوك بالمثلي. ضرني اي حاجة خايبة راه غضرني، ولكن راه الناس راه الشي حتى داك اللي تيعاير مهما تيهز التليفون وتكتب لك message والله تا عزيز عليه، مهما تيدخل يكتب message والله يتفرج فيك بعدا كيعطيك الوقت ديالو عزيز عليه، حيت اللي ما عزيزش عليه والله ما غيكتب لك commentaire وغيشوف الصفحة ديالك او شي حاجة ديالك غيدوزها هكا وما غيديهاش بيك. ودابا انت واش مثلي ولا ماشي مثلي؟ لا ماشي مثلي، هذا هو السؤال اللي بغاو يطرحوه. ماشي مثلي نهائيا، راجل ونص ومليون الف مليار راجل. انا هكا هضرتي هكا، يمكن كبرت انا من وسط العيالات او كبرت مع العيالات، يمكن هضرتي هكا تنقول هكا حنين هكا وغنبقى هكا، بغاوني مرحبا ما بغاونيش مرحبا. انا حاليا ماشي مثلي، تندوي على راسي اقسم بالله العظيم عادي. كانت كيفاش قصة الذهب غنبقى نديرو؟ شنو قصة حبك للذهب؟ شوف انا يا اول باقي عاقل ما شريت خاتم في الامارات شريته ب 700 درهم صغيور، 700 درهم مغربية اماراتيه، يعني شي 30000 ريال مغربية. ومن تماك بقيت تعرفت على واحد الذهيبي في ابو ظبي وعندهم فروع في الامارات كلها. بقيت انا واحد هذاك ال design ديال هذاك خويتم واعر، قال لي سبحان الله منين تشوفي شي حاجة زوينة اي وحده تقول لي منين شريت، بديت تندي ليه الناس. منين بديت تندي ليه الناس بديت ناخذ واحد ال commission، بحال هذا الخاتم غيشريه ب 10000 درهم ناخذ فيه انا واحد 300 200 واحد 3% ولا 4. قلت لي نبقى صافي. منين نزلت لدبي بقيت متبع معاه في دبي وخدام معاه ليومنا هذا، مهلي فيا وتعطيني وفي كورونا عطاني وتهلا فيا وعطاني صدقت على الناس، والله يجعل ربي يسر ليه. واحد العراقي واحد السيد مواطن الله يجعل ربي يسر ليهم امرهم ما خسروا لي خاطر، والله ربي يسر لهم امورهم. دابا هضره جبت هضره دائما انا معاهم، واي design جديد تيجي تيديروا رضا ولد الشينويه في الامارات حصريا انا الاول. شحال عندك دابا من كيلو ديال الذهب لك دبي؟ والله ويلي على كيلو نجيبوا لك العين. انا بعدا ذهبي ماشي ديالي، ذهبي ديال امي، حيت انايا منين اصلا الذهب اللي كان فاش كنت باغي نشري واحد الدار تباع كله، هذا الشيء اللي كاين والله الا ديال الوالدة هو ديالي، ولكن انا عاطيه. نقول لك ديال الوالدة ماشي غير ما نكذبش عليك اختي، ما نبانش على الناس ونكذب وندير داك العوزي. حاليا والله ما كاين شي كيلو ولا ما كاين والو، كاين شي حاجة ديال الناس جايبه انا والله ما باقي اليوم ما جاوش ليهم، غنصيفطهم من صحاب برا كنت جبت لهم شي داب ولا هذا، ما شي حاجة اخرى كبيرة ولا كيلو ولا جوج والله ما كاين. شي مضمه شي سر حياتك نشريها لامي اقسم بالله، حلمي نشري امي مضمه والله في حياتك ان شاء الله. ودابا انت عزيز عليك الذهب، سبحان الله كاينين الرجال اللي عزيز عليهم الذهب كيبغيو يديروه، ولكن انت علاش انت مثير للجدل؟ حيت الذهب اللي كدير ديال العيالات. دابا شوفي واخا دابا حنا نقولوا هاد الذهب ديال العيالات، ولكن راه انا تندير اختي فاطمة الزهراء شي حاجة ديالي بوحدي، شي حاجة design ما لابسو حتى واحد، تندير واحد design اللي زوين تيوقف لي بنادم في الزنقة يقول لي منين خديتي. ما كتخافش تخرج بهادشي في الزنقة يبقى الناس كيشوفوا فيك ما عمر شي واحد ما قاصني مرة اللي داو لي تليفون من ودنيا. لا ما تدويش الحمد لله. لا ما زعما الناس كيبقاو يشوفوا ضروري اكيد. دابا ولاو تيتصوروا معايا راه اذا وليتي مشهور زيد لك بوس صافي هادشي اللي كاين. شنو قصتك مع العيوط؟ شنو العيوط زعما؟ عندك مع العيوط الغناء j'adore الغناء تيعجبني، تعجبوني هكا الشيخات ونفوجوا ونشطحوا بحال هكا، نكون انا ودارنا نعيط للشيخات ونديروا شيخات ونضحكوا. انا نشوف فيديوهات ديالك ديال الغناء وديال العيوط. ما كان عندي الصوت نغني. وراه عندك الصوت، الا غني لنا شي مقطع غني. لا ما كاينش. سير غني لنا شي مقطع. ما تنعرف وكان عندي الصوت هما الغناء عيب والله تنولي مغني. مرحبا. شنو كان الحلم ديالك رضا تولي؟ انا فاش كنت صغير كان الحلم ديالي نولي شيفور، كان الحلم ديالي تولي عندي طوموبيل. دائما في الدرب عندنا في المدينة كانت واحد الطوموبيله مقرقشه abandonnée يعني مهجورة. تندخل تنبقى نصوق. الحلم ديالي باقي ما حققتوش. مازال ما خديتيش permis؟ ما درتش permis. واش اللي عطاك ال permis؟ تنقولوا اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا، الله يسر الله يجيب الرزق باش نشريو الطوموبيل. الحركة ايانا وكورونا العراسات خرجوا علينا. جوجتي بعد خواتاتك الحمد لله. جوج عويشه ورانيا ديك السيمانة كانت عويشه والبارح كانت رانيا. الله يكمل عليهم بالخير، كنقول لهم الف مبروك. رضا غنسولك، اسمح لي غنسولك على هاد الضربة اللي في وجهك اختي، القصة ديالها. هاد الضربة مؤلمة بزاف، قليل فاش تنجبدها هاد الضربة اختي. كنت ماشي يقولي كنت، حيت انا قلت هاد الهضرة في اليوتيوب غنعاود نقولها، كنت شوية مفوت وواحد الضربة اللي كانت لا حول ولا قوة. فوت يعني كنتي شارب. ويسمحوا لي الناس انا دابا ما انا تنكمي، ولكن داك الشراب ولا شي بليه اخرى ما عنديش معاه اصلا. ضربت في accident واحد ما نبغيهاش حتى عدويه، ما نبغيهاش حيت هاد وجهي كان مقسوم، كانت حيت التريكو اللي حيدته فاطمة الزهراء اختي ودرته في الضربة اكثر من ساعة، وطبا واحد تيقطعوا فيه باش حيدوا لي الصقيه لداخل. تعذبت واحد العذاب الاليم. كانت هذيك سبب العفو. الشراب عمرني ما بقيت حطيته في فمي اقسم بالله. وهذا الاذان وانا راه ما تنخافش وتنقول الصراحة، عمر الشراب ما بقاش جا في فمي. وملي كنت نشرب كنت نقول انا نشرب. انت اللي كنتي ولا الناس اللي كانوا معاك هما تكرفوا؟ بزاف، كنا اربعة الناس. واحد الدريري مسكين راه مشى لبلجيكا راه تقسم من ظهره من السنسو ديال ظهره. لا اله الا الله. انا راه خلاتها الوالدة قلت تقول لي انت شياطه ديال الموت، منين ما ماتش هذيك الكسيده راه باقي العمر طويل ان شاء الله طول عمرك. قلبو زوينة فاطمة الزهراء راه هكا، انا قلبي زوين وتنبغي الناس وعزاز عليا الناس اقسم بالله العلي العظيم. وكنت صبت ربي يعطيني شي حاجة اللي هي كبيرة تنفرح جميع الناس، ولكن الله غالب عندنا واحد الشويه راه تنوكلوا به دارنا والناس. كنت تايه بزاف وكان راسي مقلوب. منين دخلت عرفت بزاف د الحوايج، بزاف. بحال عرفتي؟ عرفنا حتى حنا. ديال الحوايج ديال هاد الجوق ربي العالمين، هادو اللي معنا في الانستغرام كله تمثيل في تمثيل. حيت انا كنت ندخل عند الناس تنقول شي وحده واش مضاربة مع فلان، تقول لي حتى راه باغينا نطلعوا ال buzz، بغينا نجيبوا ال follow، بغينا صافي. من تماك حلفت وغسلت يدي. ملي تيضاربوا ما تنتيقش. الكذوب. الكذوب مليار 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 مرة في الكذوب. حتى ديك الدرجة ديال الانسان يسب ويخسر الهضرة ونعوت، يعني واحد القدحيه يقدر الانسان يستحملهم على راسو باش يدير ال buzz. رضا. الناس فاطمة الزهراء اختي، راه انت اختي وما نكذبش عليك، الناس ما بقاوش باغيين شوية البزار، شوية التحميره، غنديروا طاجين وداك الشيء. الناس باغا تضحك. واش الناس باغيين المعقول؟ الناس باغا تضحك، باغا تقول لها زيدي زيدي، شوفي شوفي فلان مع فلانه مضاربين، partager partager الاخرى تشوف، partager الاخرى لازم نطلعها كما كنقول. وتا هما تيضحكوا. الناس راه داكشي ما تيديوهاش فين، يا الناس تيضحكوا، عندهم واحد الساعة غيبغيو يتكاو فيها، غتقول لك غنبقى شاده هكا تنخمم في المشاكل، اللهم نضحك على هاد الجوق، هاد الكلونات. حيت بحال كنتفرجوا في les sitcoms. الله يرحم لك، الكلونات نسمي لهم les clowns، تيضحكوا بهم صافي، ما حتى شي حاجة ما كاينه. مع من تعاطيتي يا رضا؟ بلا كذوب. انا ما تعاط، عمرني ما جبدني حتى واحد، حيت انا في المعاطيه ما نعاودش لك نبرد لك القلب، ولكن باقي حاليا ما جبدني حتى حد، ما والو نهائيا. الانستغرام كنت تنطلعوني ناس بزاف، طلعت مع نجبد الاسماء مش مشكل، طلعت مع مايا، طلعت مع بعزيه. ماك مع مايا؟ لا ما اللي مع والو. مايا كانت باغا تحضر في دابا مايا. دابا دوي بصراحة. لا شوف، مايا صديقتي وعزيزه عليا قديما اختي، هي كانت اختي عويشه كانت باغا مايا تجي في هذا، هي قالت لي في الامارات انا غنجي. انا اختي ملي كنت غتجي كنت يعني هي قالت لي غنجي cadeau، انا هي بعزيه ملي كانت تجي عندي cadeau دات من عندي 2 المليون، 20000 درهم اللي عطيت مايا. ملي كانت غتجي عندي كنت غنعطيها 10000 درهم. يعني هما كيكبروا بك وانت غتكبر. غنكبر بهم، حيت اكيد لا جواد لا كلشي جاو عندي خدموا معايا، ولكن كبرت بهم الحمد لله، كلشي كبر بيا. تبارك الله درتوا العرس؟ لا ماشي عرس، 3 الطوابل، طابله ديال هل العريس وطابله ديالنا وطابله ديال خالاتي. يعني درتوا التدابير الاحترازية؟ لا ضروري، ودرنا في بلاصة كبيرة. وكبرات بك بعزيه وجات على اساس فابور. وجا جواد حتى هو هكا كبروا. وجا وانا اديت الواجب وتهليت فيهم وصافي. داك الشيء مايا مالها؟ ومايا عيطت ليها قلت لها شنو كاين راه النهار الفلاني الفلاني، قالت لي ما بقيتش باغا نشطح وما بقيتش باغا نكون، درت ماركة ديالي ودرت هذا، ولا تيجيني تنتشوكا ما نشطح وداك الشيء. قلت لها OK حبيبه بخاطرك، وقطعت التليفون. ولكن بقى فيك الحال بزاف، حيت العروسة كانت باغا مايا تشطح لها في عرس، حيت مايا واحد المعزه بيني وبينها ما تعلم بها الله وعزيزه عليا ما تصدمت. حيت ما انتظرتيهاش منها؟ لا نهائيا. وقلتي ان الفلوس اللي خلاوها ما تجيش؟ لا، وهي عارفاني انا نقد نجيب 100000 مليار مايا، ونقد نجيب 10 ديال مايا تيشطحوا ونقلعوا لهم فلوس يشبعوا. انا ما تنبغيش الحقره. حسيتي بها حقراتك؟ ولا حقرات العروسة؟ لا حقراتني، فهمتي؟ ما يمكنش. جواد الله يكبر به جا عندي وكبر بيا، الله يعطيه صحيحته. بعزيه حتى هي كذلك، خالد ولد العوني مسكين حتى هو اللي كانت تنسى. جا خالد؟ تنسى وكل شيء وعاود نبعناه من جديد، والناس في ال commentaire تيحماقوا على خالد ولد العوني. علاش ما عيطتيش على التراكس؟ التراكس ماشي تراكس، ما صديقتي تراكس. انا عارفه هذوك كلهم صحاب. لا صديقتي تراكس، هي تراكس هي واحد المرة عيطت، كانت عندي المرته وجاوبني خوها، كنت باغي نديرها في واحد الحفلة ديال واحد الناس كنت شاد لهم هذا صافي. منين ما جاوبني خوها قال لي راه مشغول صافي، تما بقيتش عيطها. ما التراكس غزاله وفنا تنحماق عليها وفيما شتا تنكبر بها. تبارك الله عليك رضا. غنهضروا على 100000 K. طلع tendance انا الثاني في الامارات في 2 فيديوهات. شنو درتي؟ شنو درتي لينا؟ شنو درت لك اختي؟ تنعطي واحد المحتوى، دخلي وتشوفي، تنوري العبايات، تنوري المخاوير، تنبيع ونشري الحمد لله. المخاوير يعني المخاوير هما التواب ديال واحد اللبسه اماراتيه، تتكون فيها الفصوص، الحجر من هنا والحجر من هنا، تتكون في الصلام قاده مصوبه، تدعي الخياط تخيطها. بحال شكل ديال الفراشة اللي كنقول. لا ماشي الفراشة، تتجي بحال القفيطين، سميتها المخور، تيقولوا لها في الامارات المخور. بعنا وشرينا في العبايات وفي المخاوير. اول مرة والله العلي العظيم اول مرة غنسمعها، قسما بالله الاول مرة غنسمعها. لا لا لا، ما عمرني سمعتها. اول العلي العظيم الى المخاوير انا نوري. رضا يا رضا، لا المخاوير معروف، دخل وريت السوق ووريت الناس وساريت الناس. ولكن باش ندوي بصراحة، حنا اليوم جينا ندوي كل راه ما تبعوكش الناس باش يشوفوا هذاك المحتوى، راه الناس كيعطيو محتوى افضل وما تيشوفوهمش الناس. تبعوك الناس حيت كيعرفوا رضا، حيت متبعين في انستغرام ومتبعين. بغاوني هذا هو فضل الله وفضل رضات ميمتي. ها هما المخاوير، ها هما هذا رضيت. شوف لا عندك الرضا والحلوه المقرضه بحال هاد الميمه، هذه هي الدنيا وما فيها. الله يطول لك في عمرها. الدنيا انا نبقى خدام عليهم حتى النهار يدفنوني ولا ندفنهم. شوف اللي ما عندوش تمشي شوف وتجيبني الظروف وتعاود ديرني الظروف ونضرب السطال بحال هكا والجفاف ونجفف الدروج من الفوق لتحت ونبقى هاز امي حتى تقول بركة. انا مخلوق لامي ولخوتي. سعداتك اخويا، حنا ما بغيناكش تضرب الجفاف وما بغيناكش غير هي اللي ضربها شي واحد على والديه ما كتمشيش هباء منثورا. اللي دارها الواحد على الوالدين راها كتبقى في الدنيا وكتبقى في الاخرة. نهضروا على المحتويات ديال مواقع التواصل الاجتماعي. الناس كتنتقد بزاف، كاينه التفاهة، كتجيبوا لنا التفاهة، كاين الاخوة الخاوي، كاين هذا، كاين غير فلان، ولكن الناس كتبع هذا الشيء. فين كاين الخلل رضا؟ دابا اختي فاطمة الزهراء كاينين واحد ما نعرفش كيفاش، كاينين واحد القائمة تيتبعوني انا رضا تيبغيوني، ولكن ما تيتبعوش فلانه ما تيبغيوهاش. كاين كل محتوى عنده ناسو، راه يكذب عليك كذاب تقول لك لا الناس راه تتفرج في هذوك الخايبين، لا راه كاينين الناس تيتفرجوا في الزوينين وما تيتفرجوش في الخايبين، وكاينين الناس تيتفرجوا في الخايبين وما تيتفرجوش في الزوينين. يعني كل محتوى عندها المتتبعين. حتى كل انا تندخل وتنشوف وحق الله العظيم الا كل محتوى يكذب عليك كذاب، الا كل محتوى عنده ناسو. اقسم بالله العلي العظيم. سمعتي باننا في الاعمال الرمضانية هذه الماجيه ديال السيتكومات مختارين، خلاو الممثلين واختاروا اصحاب الناس اللي عندهم بزاف ديال les abonnés في مواقع التواصل الاجتماعي. شنو رايك في هذه القضية؟ نقدروا نشوفوا رضا شي نهار في التمثيل؟ علاش لا؟ انا باغي نبدا ندير مع الاخت اميمة الصديقي، غندير معها افلام، فيلم قصير قبل ما غنمشي. عادي، ماني انا ضحوكي ونشوطي. الناس بقاو كينتقدوا، كيقولوا خلاو الناس اللي قارين في المعهد ديال المسرح ومشاو عند هذوك الناس اللي مشهورين. واختي فاطمة الزهراء كلها تيدير لي سلكو. هاد المخرجين كل ما كانوش مسلكين هما دوك الناس ما غيمشيوش يجيبوهم. كون كانوا مسلكينهم الممثلين غيديروا الممثلين. الناس سلكوهم، هذاك الشيء راه داروهم، كلها تيدير لي سلكو. واش انا عجبني هاد الثوب نلبسو غتدخلي فيه تقول لي علاش لبستيه؟ راه الناس اذواق. كون كانوا الناس باغيين الممثلين غيجيبوا الممثلين، والممثلين ديالنا غزالين وخفاف ومهضومين وتنحماق عليهم كاملين. وكلها ورزقه. كون جابوا لنا نيبه يمثل لينا غزال وفن. شنو الدور اللي يجي معاه؟ نيبه، الدور ديال نيبه يجي شي اب قبيح.